اليوم جينا لأنزا وغادي نشوفو نطلعو لتدارت، نشوفو واش تدارت، واش طلعت لي تدارت عاد يقدر يطلع لنا الموتور ديالنا 100 او 8 S ولا لا. حنا فين كاينين دابا؟ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نكتشفوا واش الموتور يدي او 8 S غادي يقدر يطلع لنا مع طلعة ولا لا. هنا كتشوفوا طلعة ديال تدارت، طلعة ديال تدارت راه كلشي الناس ديال اكادير عارفين كي دايرة، عارفين بلي الموتور الا ما كانش بريباري كيكون صعيب يطلع. الا كاع كان غادي يطلع ما غاديش يفوت لك واحد 25 كيلومتر في الساعة في الطلعة. دابا هنا مع الاسف فاش طلعت صورت فيديو و ولكن فاش وصلت للفوق تلاقيت باللي الكاميرا كانت هابطة بزاف، ودابا هبطت باش نعاود نطلع لكم. مو هو خلاص في الهبطة راه كنفراني، هو في 30 كيلومتر ولكن راه كنفراني حتى هبطة قاصحة بزاف. غادي تعرفوا واش هبطة قاصحة بزاف غير من هذوك الشراطي الخضرين. هذوك الشراطي الخضرين كيكونوا فاش كتكون الهبطة، فاش كتكون الطلعة راه غادي يبانوا لك الشراطي حمرين ان شاء الله. المو هو الموتور غادي، هو. نعتذر عن الاصوات الخارجة عن سيطرتنا، حيت بقاو تسمعوا دابا شي اصوات ديال برا، راكم عارفين الشارع المغربي كي كاين كي كيكون. التربية، كتسمعوا التربية. هو فاش هبطنا راه طلعت لينا 29 مليون، 0.30 امبير، هي 0.31 امبير، داكشي اللي كيتشارجا في هذا الموتور. حيت فاش كتكون الهبطة كيتشارجا ال batterie. احنا دابا هبطنا وصلنا للسويقة، ماشي السويقة، السوق، قربنا السوق، السوق ديال أنزا. حيتاش تما فاش كان الرومبا باش نطلعو. مع الاسف هنا كنت قلت واش الكاميرا كتشد حتى الفوق، ولكن هبطات وقيله مع شي secousse، حيتاش فاش كيضرب ال secousse كتبقى تهبط الكاميرا. احنا قربنا السوق. انا دابا كنتسنى باش ندخل الرومبا ان شاء الله وندور. يعني دخلت للرومبا. حنا خرجنا من الرومبا، دابا يلاه غادي نقشع بلي الكاميرا هبطات، عاد يلاه غادي نقاد دابا، ردوا البال. اسمحوا لي دابا يلاه انا وما عرفتش فين وصلت، وانتم كيفاش تعرفوا هاد الليل؟ مع الاسف دقة التصوير ناقصة شوية. ما عليناش، دابا يلاه قشعت بلي هبطات، شتي يعني قديتها. هاد الجوج، هاد مول الخطافة الحمراء دخل في هذاك، رجع ليه اللور وقاسو. هي دابا الطلعة كي دايرة، راه كلشي الناس ديال اكادير عارفين كي دايرة الطلعة ديال تدارت. الطوموبيلات وكيوحلو فيها، كتسمع الطوموبيله كتغوط الا طالعة مع تما. ها هي دابا راه وصلنا 32 كيلومتر في الساعة. هما دابا يبانو لك الشراطي الحمرين، حيت فاش كتكون طالعة كيتزاد ال consommation، داكشي علاش كيبانو لك دوك الشراطي الحمرين اللي كاينين على اليمين. هاي دابا وصلنا 36 كيلومتر في الساعة، 36 كيلومتر في الساعة راه هادي، وما كنزيرش بزاف على الموتور، حيتاش الطلعة خايبة شوية، كتخاف يخرج لك شي واحد. ها هي عاوتاني وصلنا عاوتاني 30. ال départ كاين، مع ال départ دخلت لك 37 كيلومتر، الشيء اللي مفقود في الموتور ديال l'essence. الموتور ديال l'essence كيبقى يزيد شوية بشوية في الطلعه. مثلا الا كان طلع كتلاقى كيتمشى 5، 7، 10، 15، عندك واحد نص ديال الطريق غادي يضربها غير 15، عادي يوصل لك 37. هذا لا، هذا الموتور ديال الضو باش زوين، فيه ال départ، ال départ عنده مزيان، 37 كيلومتر مع ال départ طلعت direct، même pas 5 ثواني ولا 6 ثواني وقيلا، وطلعت direct ل 37 كيلومتر. اي هادشي اللي عندك في الطلعة دابا 37، اللي عندك 30، ال max هي 37 في الطلعة، ولا 37 راه مزيانة، خصوصا الا كانت stable. دابا راه قربنا نوصلو la fin ديال ال trajet ديالنا، فين بدينا في الفوق راه غادي يبان لكم. ها هي تدارت، تدارت. شنو هي تدارت بالعربية؟ اللي عارف يلوح لينا commentaire لتحت ويقول لنا شنو هي تدارت. حنا وصلنا للبلاصة فين بدينا، وهذا ما كان. المهم هذا فيديو غادي نبين لكم الطوموبيلات اللي كتمشيو لتحت واللي طالعين، باش غير تعرفوا الطلعة واش كاينة الطلعة. ها هو البحر غادي يبان لكم، إطلالة رائعة دايزها الكلام، سبحان الله العظيم. شوف تبارك الله، اللهم بارك. عرفتي إلا كل نهار تفيق على هاد الجو.